هذا ال first date، وهذه ال version المغربية ديالو، وهادو جوج ديال الناس ما كيعرفوش بعضياتهم. كل round من ال first date غادي خصهم يناقشوا مواضيع عندها علاقة بال relationships. انا ما عنديش مع الورد. لا صاحبي، علاش كيبقى يعوج في الهضرة صاحبي؟ انا ما كيعجبنيش هاد ال plan هذا. صاحبي، بقى صاحبي في الشخصية ديالك صاحبي، بقى راجل صاحبي. اللقاء الغرامي الاول ديال المغاربه. خراو شوية الدراري بالضحك، نطلعوا على المغاربة الدراري ديالنا. first date version marocaine، ونبقاو مع الفيديو. خراو شوية بالضحك الدراري، حنا غير مطلعينا. اين شهر انت؟ 1/1. ما بلانش. لا، اللقاء الاول الدراري. اين شهر انت؟ شي على plan كي داير، plan زوين. عرفتي تلاقى شي وحده على المرة الاولى، اول مرة تلاقاها تسولك اين شهر انت، فهمتيني؟ اين شهر انت؟ تا هو جاوبها 1/1. حراق، 1/1 مره. سير على الله. علاش؟ اين برج؟ برج الجديد. يلا، هنا برج شش والو اصاحبي ال marocain، voilà. هنا برج، شو السؤال اللي تسولو؟ هنا برج؟ تا هو جاوبها بالجدي، قال برج الجدي. تا هو عنده ديك اللعيبة هادي بحال شي جدي، تا هو برج الجدي. مغاربه، سير على الله. قلت لك ما بلانش، انا برج الميزان، كنضرب ونقيس. انا قلت لك انا مرة هكا مرة برج هكا باش الميزان معذرة فيك 55 كيلو. هذا ال first date، وهذه ال version المغربية ديالو، وهادو جوج ديال الناس ما كيعرفوش بعضياتهم. كل round من ال first date غادي خصهم يناقشوا مواضيع عندها علاقة بال relationships. المهم الدراري، حنا غير مطلعينها، حنايا غير كنطلعوها وكنخراو بالضحك شويه. هادشي اللي كاين الدراري. زواج، العاقه، واللي عجبو الحال مرحبا، واللي ما عجبوش الحال خبار في راسو. و red flags. وقبل ما يشوفوا بعضياتهم ويكتشفوا ما من كانوا مريحين، غيخصهم يخرجوا بقرار ديال واش غيعاودوا يتلاقاو في date او لا لا. دابا المشكلة المغاربة الدراري ما كيصرعوش هاد les shows هادو، فهمتي؟ وما كينقلوهم من عند دول اخرى، ولكن ما كيصرعوهمش. هادو هما المشكل، ما كيجيش مع المغاربه، فهمتي؟ الحالة الاجتماعية ديال المغاربة كتجيش مع هاد اللعيبات هادو، هاد les shows هادو. سلام. Hi. Ça va؟ الحمد لله، وانت؟ بخير اللهم لك الحمد. انت بعدا مزيان؟ كلشي هو هذاك. وعارف بعدا شو سميتك؟ سميتي مالك، وانت؟ عرفتي شنو هاد الدراري؟ الحوار غادي مزروب. سلام، جو سميتك؟ سميتي كدا، طن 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 طن، داكشي مزروب، فهمتي؟ بحال اللي l'enquête، شي واحد كيدير لك l'enquête، تدخل المحكمة ولا عند البوليس كيديروا لك l'enquête، كيبقى يزرب عليك، شو سميتك؟ طق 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 طق، في ساكن، طق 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 طق، بحال هكا الحوار غادي. شو سميتك؟ طن طن طن، سميتها ملاك. واحد الحاجة اخرى، عرفتي شنو؟ راه اللي تقول لك سميتي ملاك، عرفها يا اما خايبة يا اما شيطانه. انا كنقول لك هذاك الشيء بالتجريب. تسمع سميه ديال ملاك، عرفها يا اما خايبة يا اما شيطانه ديال بصح. انا عمر، عمري 27 عام. تبارك الله. عمر، عمر كاعي، عمر طلع حاجب ومهبط حاجب، كاعي عمر. عمر خص عمر، خصك عمارة معلم. الا بغيتي تبغيك خصك عمر، خصك شكون سميتك عمر، خصك عمر. ما بيناش الصوت ديالي ياك؟ لا لا، نهائيا. حتى شكلا. ما ثقي سمعتش. بيا. ويلي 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 ويلي، سمعتي شنو قال ولا؟ قال لها حتى شكلا ثقي بيا. عرفتي شنو اللي يقول لك ثق بيا ولا اللي تقول لك ثقي بيا ولا ثق بيا ولا هاد اللعيبة ديال ثق بيا، تعرفوا اكبر كذاب. باش نكونوا واضحين الدراري، ثق بيا، كون كنتي ثقة ما غاديش تقول ثق بيا، فهمتي ال plan كي داير؟ شنو قلتي؟ حتى الشكل ديالي ما كتبانش فيه 27 عام. انت باينة من صوتك كتبان عليك صغيرة من عمرك. لا لا، ماشي هكاك، غير خفت صوتي شوية وصافي. لا، ويتك ويتك ويتك، عجبني هادشي الصوت. يا الله الله الله، ويتك ويتك ويتك، التعنابه صاحبي. مع المغاربة بحال هكا يا صاحبي، شنو المغاربة كاملين بحال هكا ولا؟ كنتمنى ما يكونوش بزاف الناس بحال هكا، يا ويتك ويتك وهادي التعناب ديال لا. بنادم خصو يكون شوية محرش، شوية تحط شي كلمة حطها في بلاصتها. وشنو كديري في حياتك؟ دابا حنا علاش اصاحبي ملي كان انا الملاحظة ديالي اللي كنلاحظ في المغاربة انه كيكون كيهضر مع شي دريه ولا هادي كيبدل من اللهجة ديالو اللي كيهضر بها، فهمتي؟ الصوت ديالو كيتبدل وكيبدا كيبغي يعبر، ولكن كيبدل الصوت ديالو، كيبدل الكلمات، كيبدل. علاش زعما؟ علاش مقارنة بالكوار ولا بشي دول اخرين؟ دابا حنا راه الدراري راه خرجت وكنشوف شنو كاين. انا بعدا راه باش نقولها لكم الدراري، راه ما عايش في المغرب ومجوج وما مجوجش مغربية، باش تكونوا واضحين الدراري. اللي لاحظت هو ان الكوار ولا الغرب كيهضروا، فهمتي؟ بنادم كيهضر طبيعي، راه كيما كيهضر مع الانثى كيهضر مع الذكر، فهمتي؟ عادي، ماشي يبدل الصوت ديالو مع الانثى ومع الذكر يولي يدير صوت اخر، يغلط صوته مع الذكر ومع الانثى كيبقى يرطب في صوته كيبقى. لا، الصوت ديالك خصو يبقى عادي والكلمات خصهم يبقاو عاديين، لا الاحترام وكذا، ولكن هذاك الشيء يبقى normal، تحاولش تبدل من صوتك. هذه نصيحة الدراري. ندير في حياتي كندير داكشي ديال ال make-up artist مزيان وصافي. وداكشي وهادشي الدراري ما كينطبقش على الدراري ديال المغرب، كينطبقش على البنات. حتى البنت ملي كتلاقى بشي دري ولا كذا كتبقى تبدل في الصوت ديالها وكتبدل، واخا نقولوا الانثى حق هذيك راه كتبقى انثى، فهمتي؟ حتى الا بدلات في الصوت ديالها ورطبات من الصوت ديالها راه انثى، ولكن الذكر لا، الذكر خصو يبقى الصوت ديالو طبيعي normal. ماشي تلاقى ليا مع دريه وتبقى تبدل في الصوت ديالك زعما راه انت مؤدب وانت الادب راه كيكون اصاحبي من الاصول، فهمتيني؟ المهم الدراري حنا غير مطلعينها كيدير les social media وباقي شي حاجة من هنا لقدام ان شاء الله الا كتبت. تبارك الله تبارك الله. دابا من نحتاجوك دابا شي لعيبة ديال make-up artist. ما سمعناش شنو كدير make-up artist وصافي وداكشي ديال les social media وباقي شي حاجة كويس. هذا شنو كديري في حياتك؟ شنو كندير في حياتي؟ كندير داكشي ديال ال make-up artist. مزيان، make-up artist. كدير داكشي ديال ال make-up artist. شو ال make-up artist كي داير؟ شو الميك اب اللي دايرة هي؟ كدير داكشي ديال ال make-up artist. كوافوره، قولوا له كوافوره. صافي سالينا. خرجتي من الدراسة من ال quatrième ولا من السابعة ولا من درتي الكوافوره، مشيتي تعلمتي في شي صالون حداكم تما في الدرب، صافي وقولوا له كوافوره make-up artist. وصافي وداكشي ديال les social media وباقي شي حاجة من هنا لقدام ان شاء الله الا كتبت. تبارك الله تبارك الله. دابا من نحتاجوك دابا شي لعيبة ديال make-up artist تجي. oui مرحبا، اي حاجة مرحبا. المهم لقينا وحده اللي تخدم معانا. يلا لقينا وحده اللي كتخدم معانا، وراه فهمتي راه عنده فين تخدم هي، فهمتي؟ وانت شنو كدير؟ كندير نشوفوا شنو كيدير بزاف ديال اللعيبات. بحالاش مثلا؟ كنمثل acteur، ودابا كندير الاخراج، اخراج الافلام. داداس كيمثل وكيدير الاخراج. الدراري واش كيمثل دابا ما عرفناش واش كيمثل ممثل ولا دابا كيمثل عليها، مازال ما عرفناش. C'est bon. ناري. عرفتي شنو الافلام اللي déjà انت خدمتي؟ عرفتي شنو كتبلونطا ملي كتكون مع شي بنت بحال هكا وكتبقى تبلونطا، كتبقى تحبس الهضرة خايبة صاحبي، كيكونش عندك ديك اللغة الحوار، حيت كتكون فهمتي كتفكر شنو غادي تقول، ما كيكونش عندك هذاك ال bagage في الدماغ ديالك، حيت ما كتهضرش طبيعي، كتبقى تفكر شنو غادي تقول. بنادم كيتبلونطا واحد 5 دقائق ولا 3 دقائق، خايبة بزاف. فيهم في ال make-up artist ولا مازال ما دوزتي لا stage لا والو؟ لا مازال ما دوزت لا stage لا والو. ايوا ضروري غدوزي stage معايا انا بالليل. شنو هذا خونا عنده شي شركة ديال ال make-up artist ولا شنو؟ كيقول لها بحال هكا تخدمي معانا، غادا دوزي stage معايا، بحال عنده شي البلوديه. شنو؟ شنو كتشرب؟ شرب واحد العصير فيه الحامض والنعناع. انا كنشرب واحد العصير بلا ما تسولني انا نقول لك. كنشرب واحد العصير ديال ال fraise ما فيهش سكر، وفيه تا هو الحامض والنعناع. قولي بحال كتقولي الجمعة والاثنين بحال هكا مثلا. الحلو والحامض هي هادي. لا والو، انا عندي هنا الحموضيه، كاين غير الحموضيه. انا حتى ال show ديالكم حامض وحق الرب. بيت النعناع، ولكن ما مشحرش هذا الشيء، شحروه لنا المرة الجاية. المرة الجاية هاك تبغي تذوق؟ اه. هاك غير بدل la paille هاك. الرومانسية الدراري، شنو الرومانسية؟ ça marche انا نعطيك هاك. دابا مزيان، شوف ال plan كيفاش داير. دابا احسن صراحة. السوس ما دايرينش فيه سنيده. قلتها لك. ما دايرين السنيده. ويلي لا سنيده، دابا شنو هاد المواضيع كيهربوا، فهمتي؟ ما لا لا، تهضروا في سنيده. ولكن هذا احسن صراحة، ما ترجعش فيه ياك بعدا. لا دابا انا شنو ال first date الدراري، وتبقى تهضر لها على سنيده وتبقى تهضر لها على عطيت كتشوفيه ماشي تشربي. شنو؟ اش كنسمع الدراري؟ شنو عطاها؟ شنو عطاها؟ كل باقي ما محركش. لا اسمع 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 شنو عطاها. ولكن هذا احسن صراحة، ما ترجعش فيه ياك بعدا. لا دابا انا عطيت كتشوفيه ماشي تشربي. يا ال plan كي داير، يا شنو عطيتها؟ عطيتك كتشوفيه. حشومه اصاحبي، والله الا حشومه بالله. والله ما هزيتو كي شربت منه المرة الاولى باقي محطوط. بزاف. لا صافي هاكا، غير هاكا. لا لا خليك خليك. لا غير هاكا، ما لا خليك ماشي مشكل. خصنا نتعاملوا حنا مع الانثى بشي شوية زوين ولا لا؟ ماشي بالضرورة. وصافي عرفتي شنو ماشي بالضرورة، هذيك الكاس خليهم عندي دوك الكيسان بجوج. هاكا بغيتي هاكا؟ لا لا والله العظيم مزيان. ايوا صافي، ما عاودتيش لي على راسك. ولكن راه انت اللي دابا بغيت نسولك شنو المشاريع اللي باغي ديري في make-up artist مثلا من هنا لقدام؟ من هنا لقدام صراحة باقا كنفكر، باقا مخربقه شوية. شنو نقول لك، يعني باقي راسي ما حددتش شي حاجة بالضبط، يعني راسي كيقول لي ديري بزاف ديال الحوايج. شنو مازال ما عارفه شنو غديري؟ ديري كوافوره، كوافوره صافي. شنو غديري اخر؟ مشكل. هاد الحوايج اللي من ضمن ديك الحوايج اللي باغا ديري. واخا سؤالك مخربق شوية، انا نقول لك مثلا بغيت ندخل المجال ديال التمثيل. هاد الحلم عندي من صغري كما كنقولوا. مزيان. واغلب عليا فاش بديت كنكبر بديت كنتعلم داكشي ديال ال make-up artist، بديت يعني كنبغي ديك الحاجة وبغيت نديرها. يعني جوج الحوايج انا ما عرفتش باش نبدا وباش نسالي وباش، فهمتي؟ هو راه باش تعرفيه مازال ما عارفاش شنو غدير الدراري، مازال ما عارفاش باش تبدا وباش غتسالي. المهم مازال مخربقه، ما عارفه والو. من غير الهضرة اللي كتهضري دابا ما حطاش واحد الهدف، فهمتي، في الحياة ديالها. غادا عايشه. علاش؟ حيت الانسان اللي كيكون كيشك في انه يدير ولا ما يديرش ما كيصلحش ليه تمشي فيه، كيبغي شي واحد كيبغيه بصح. لا اي واخا، ولكن تخربقوا عليا، يعني تخربق ليا. دابا هو راه ممثل وكيهضر على التمثيل، فهمتي، كيهضر على التمثيل، ممثل هو راه عنده خبره في التمثيل وممثل ديال بصح، وكيعطيها الخبرة ديالو في التمثيل. اسمع، الحاجة اللي كتعجبني مع الحلم ديالي من صغري. ولكن حسيت بك ستريسيتي دابا؟ الصراحة حيت انا فاقده مستريسيه من جهة هذا المشكل هذا. plan. ولكن راه التمثيل كيبغي واحد الجرأة، كيبغي واحد الكاريزما باش. لا هي الجرأة كاينه والكاريزما كاينه، ولكن كل حاجة بوقيتها زوينة. مزيان. انت كاينه؟ لا انا كاينه. صافي، من انت كاينه تقدر تكوني حتى مزيانه حتى في التمثيل. plan. يهضروا على ال money هاد الدراري دابا، شنو يقولوا على ال money؟ الموضوع هذا موضوع اخر عاوتاني، ال money. Money صراحة حتى في الخدمة ما واش فايتة زعما خدمتي مع شي واحد بلا فلوس كيعيط لك انك تخدمي معاه بلا فلوس؟ عادي صراحة. بالنسبة لك عادي؟ الا كانوا des amis ولا شي حاجة بحال هكا عادي، c'est pas grave. يعني انا ما كنخدمش على ود الفلوس، كنخدم باش نشوف راسي واش غنعطي ولا ما غنعطيش. Alors كتحسي براسك انك باش كتستاجي وفي نفس الوقت كديري زوين، ياك؟ ايه، في نفس مزيان. انا العكس ديالك. كل واحد وكيفاش داير، كاين اللي فهمتي ماشي كلشي كيجيب الفلوس. لا جينا نشوفوا واحد الناحيه. انا لا، انا شنو هاد الدريه باش تبقى تقول لك ماشي كلشي على الفلوس، الراجل هو يكون راجل نبدا معاه من ال zéro، ما تثقش بها، ما تثقش بها باش تكونوا واضحين، كتكون كذابه. تقول لي انا يا مغربية تبدا معاك من ال zéro ما عندهاش مشكل في الفلوس، لا قليل وفينا تلقاها، فينا معلم غدا تجي لل show بعدا كاع. انا كنخدم بالفلوس حيت داكشي اللي كندير انا عارفو زوين. واخا sorry قاطعتك، ولكن واخا يكون داكشي اللي كنديرو انا ما تيقاش فيه ولا داكشي اللي كنديرو انا زوين، راه غنخدم بلا فلوس، راه عادي. ماشي بالضرورة تكون تايق في راسك باش تخلص على داكشي اللي كدير. ولكن حنا ما دخلناش الثقة بالفلوس نظرا حيت ال domaine ديالي ماشي هو ال domaine ديالك. هو كاين فرق، ولكن ما بقاتش في ال domaine. حنا دابا الموضوع ديالنا هو ال money. ال money. انا بالنسبة ليا الفلوس هما كلشي، حيت كيقول لك بعض الناس كيقول لك اللي ما عندوش الفلوس كيكون مهني، واللي عنده الفلوس كيكون زعما ما مهنيش. لا لا. ياك؟ لا. ماشي مهني ولا ما مهني، اللي ما عندوش الفلوس كلامو مسوس، تكون الهضرة ديالو ما عندهاش قيمة. تكون انت في الدار ديالكم ما عندكش قيمة ملي ما كتكونش اللعاقه، ملي كتكون عندك اللعاقه في وسط الدار ديالكم وسط عائلتكم كتولي عندك القيمة، فهمتيني؟ تقول لي حق الفلوس، لا الفلوس كذا، الفلوس راه هي اللي طالع عليها الفيلم، الحياة راه هي الفلوس. اذا كانت عندك الفلوس غادي يحترموك، اذا ما كانتش عندك الفلوس واخا يكون عندك الدماغ عامر ما يحترمك حتى شي واحد. هذه العقلية المغربية هي هذه. راه ما كنعيشوش في المانيا ولا في السويد، المغاربة راه كيعرفوها الفلوس. عمر بالعكس، اللي ما مهنيش كي بفلوسو كي بلا فلوسو. خلينا نشوفو. انا بالنسبة لي الفلوس هي اللي كتهني الواحد. لا لا، فكرة غلطه صراحة، ما نفهمش انا وياك في هادي. ماشي بالضرورة، كاين اللي كيكون فرحان وبوالو، فهمتي، بشي حاجة قليله باللي قسم الله كما كيقولوا، وكاين اللي كيكون فرحان. كان نشرح لك، كاين اللي كيكون فرحان وهو عنده الفلوس ما عندوش الفلوس، وكاين اللي ما كيكونش فرحان وهو عنده الفلوس. ودابا انتيا نهار تبغي تزوجي، غتبغي تزوجي بواحد عنده الفلوس ولا عنده واحد ما عندوش الفلوس؟ ماشي نقول لك نبدا انا وياه من ال zéro، ولكن يكون في المستوى ديالي، يعني ما يكونش طايح اكثر مني، حيت ما نقدرش نعيش في شي حاجة انا ما كنتش عايشه فيها، ما غنتقبلهاش. اذا وصلتي يعني الفكرة ديالي. لا ماشي هكاك، ماشي بالضروري يكون لاباس عليه. Oui. لا، غير يكون في المستوى ديالي، يعني ما يكونش طايح اكثر مني، ما نقدرش نعيش معاه حيت انا عمري جربت. الصراحة ما قنعتينيش، ولكن حيت نظرا كتقولي نقدر نبدا مع واحد من ال zéro، راه واخا يكون كما كان الاحوال ديالو خاصني نبغيه ونبدا معاه بهذيك نتقبلو كما هو، سواء عنده سواء ما عنده. حيت كاين اللي كتقبلو هو ما عنده والو، هو ما كيتقبلكش. هكا دايرين الناس، فهمتي؟ تيقول هو ما قبلت عليه هكاك حتى ان نقصها شي حاجة. هذا هو التفكير ديال بعض الناس entre parenthèses. ولكن هنا كتقدري تقولي ان العلاقة الطويلة هي اللي كتحكم. يقدر، وهي ما بقاتش في طول بالوقت ولا بالسنين ولا بشي حاجة بحال هكا، بقات في الطول ديال يعني واش مقربين من بعضياتهم ولا لا. Exactement، حيت كاينين بعض الناس بين قوسين، كاينين بعض البنات كيجيو راجل عنده الفلوس ما واخا يضرب معاه سيمانه ديال التعارف كتزوج به، وكاين اللي كيكون مثلا 10 سنين وهو شي وحده، ولكن راه ما كيكتاب وما كيتزوجوش. تقدر هادو قلتي entre parenthèses، يعني كاين شي بنات mais ماشي كلشي. انا بعدا ماشي كلشي، ايه ماشي كلشي، ولكن راه بزاف، راه الاغلبية. راه ما تقوليش البنت ما كتبغيش عمر وما كتبغيش العاقه، يجي عندها واحد لاباس عليها تقول له لا حقا انا كنبغي محمد اللي في الدرب، اللي جالس في الدرب، والله تتقلب عليه بالله، غتكون هي وياه 10 سنين منهم. الحمد لله. دابا انت الا جا عندك شي واحد عنده الفلوس في سيمانه تقدري تزوجي به؟ لا. اسمح لي، ما نبنيش انا مستقبلي على ود فلوس يقدروا يساليو غدا ولا بعدو. هي وكتعلقي شوية النظر ديالك بواحد زوين ولا ما زوينش؟ لا، حتى هادي ما كنحكمش فيها، كنحكم في التصرفات. هي فهمتي، استثنائية الدراري. هي ما كتبغيش بنادم عنده الفلوس، ما تحكمش على الفلوس وما كتحكمش على الزين، فهمتي؟ كتحكم هي على الاخلاق وعلى التصرفات ديال بنادم. سمعتيني شنو قلت؟ زيد كملي، حنا غير مطلعينها. وخصو يكون ماشي زوين، غير خصو يكون مطلعينها. حقيقي. يعني كي ندير نشرح لك، يعني كيلبس مقاد، يعني فهمتي، ولد الناس، راه ولد الناس، فهمتي؟ الصراحة ما عرفتش شنو نقول ولد لك، الناس. ولكن انا سواء الانسان كان عندها الفلوس سواء ما كانش، سواء كانت الفترة بعيدة في التعارف ولا قريبه، كنحكم على الانسان في عقله، شنو عنده في عقله. هذه خلاصة الهضرة اللي قلت انا. لا، ماشي هادشي اللي قلتي انت. قولي شنو قلت انا، شنو فهمتي انت؟ انت قلتي قلت. التصرفات. هي هذيك عقليه، راه العقل اللي كينتج على تصرفات ديال الانسان. ولكن راه المظاهر خداعة، راه كاين الانسان اللي يتعامل معك زوين ولكن من بعد كتلقى لا، تعامل ولكن واحد آخر. انا ماشي من الدقة الاولى السلام عليكم وعليكم السلام زيد مرحبا، لا، يعني فهمتي، يعني ما غن ندخلش في علاقة مع اي واحد باش نشوف سكت. ما ندخلش في علاقة مع اي واحد باش نشوف واش نتعلم ديك التجربة ولا لا. Oui، دابا انا الفكرة اللي بغيت نقول لك هي سولتيني. بالنسبة لبعض الناس الا جا كل واحد نعطيه نفس الشعور ديالي فانا انسان فاشل. راه ماشي اي واحد كيجي كنعطيوه الشعور الحقيقي ديال واحد الانسان واش كنبغيوه ولا ما لا، هذا كنبغيوه. كيتسمى نفاق. متفقه معايا؟ لا، هو كيتسمى نفاق. اييه، لهذا انت كديرو. انا كنقص. لا، ما كديروش، انا باقي كنكمل لك. لان كنقصنا من العلاقات باش داك الشعور اللي مناسب واللي ديالي انا كنعطيه لاي واحد مثلا غيجي وانا كنعرفو انه يصلح لي. صافي، حبيت التفكير، ولكن يقدر يكون داك الانسان ما يصلحش لك، يعني هربتي تا هربتي كطيح في نفس الموقف، لا كان ربي مكتب لك شي حاجة. ولكن دابا انت قلتي عندك بزاف ديال l'expérience في القضية. من الناس اللي حدايا، ماشي من ال expérience اللي دوزت انا، ماشي بالضرورة نكون دوزتها انا. علامة الدراري، والله الا علامة. Okay، شفتي الموضوع؟ مازال ما شافش هو الموضوع، مازال ما فهمش. كيجيك هذا الموضوع؟ مزيان، ولكن les femmes d'abord، هضري عليه انت الاول. لا لا، صراحة ما عنديش مع هادشي. علاش؟ ما كيعجبنيش نجبد العيوب اللي فيا. غير هضر، شي حاجة فيك toxique. انا جدي بزاف. كنتعصب على الحوايج اللي كيكونوا هما تكنيك ولا باينين اكثر من القياس، واحد الانسان كيتكلخ فيهم، كنتعصب على هاد الحوايج. يلاه، كيتعصب على بنادم كيتكلخ. تعصب بزاف في المغرب الا كانت عندك هاد العقلية هادي، تبقى ديما معصب. كنبغي الانسان يكون مهتم، يهتم بيا كما انا كنت نكون مثلا. C'est bon. في الحياة عندك حاجة العملية وحدة. كنبغي كاين شي حوايج كيمشيو ليا، ولكن الصراحة كنبغي نكون جدي في بزاف ديال الحوايج، ما كنشدش ديما الامور باستهتار، ما كنكونش مثلا بالمعنى اللي كنعرفو حنا مبرهش. لا، انا العكس، ولكن entre parenthèses كما قلت لك قبل، ما سميتوش تبرهيش، سميتو كتعيش الحياة. شو ما تاخدش الحياة بجدية، حيت كما كيقولوا الناس القدام، اتكبر قبل من عمرك. لا جينا نشوف، انا نقول لك علاش، حيت ملي كتكون ضاحك وناشط وما عاد شنو واقع لك وناشط وبنادم كيهضر معاك شي هضره ما عجباتكش وصامخش كدوزها وكتضحك. صح، متفق معاها انا في هذه النقطة هذه، حيت الا خديتي الحياة كاملة بجدية غتبقى معصب وغادي تستريسا ديال بصح. اكثرية في المغرب تكون عايش في المغرب وواخد كلشي بجدية، كتكون مقبول شوية. فاش كتكون كتعصب على ابسط الحوايج كتجي ثقيل على القلب، فهمتي؟ متفقه معاك وما اتفقش معاك. الحاجة اللي ما اتفقش معاك فيها هي بعض الاشياء اللي كيكونوا متعلقين بالحياة ديالك، الا ما كنتيش جدي فيهم. غتكون واحد الانسان اللي هو تافه. وكاع ولكن الناس اللي كيتلاقاو متعلقين. بك. Sorry قاطعتك، ولكن متعلقين زعما متعلقين بالحياة ديالك، يعني شي حاجة جدية جدية، ولكن وقت الضحك ضحك، فهمتي؟ يعني اغلبية الامور ما كناخذهمش بجديه، ما كنتعصبش على شي حاجة تكلخ فيها واحد اخر، حيت ما عندي حتى دخل، ما خصنيش نتعصب اصلا، نقدر انا نضحك باش نضحك. انا كنتعصب، وتبقى معصب اصاحبي. الا عصبك بنادم غتبقى ديما معصب. اما شي حاجة ديالك الا انت خديتيها انت بجدية ماشي مشكل، هذه حاجة positive. اما شي حاجة ديال كتعلق ببنادم تاخذها انت ديما بجديه، تخيبر. نضحكوا باش هو ما يستريساش، ما حدي انا معصبة وانا كنستريسي فيه هو. كاينه ولا ما كايناش؟ قنعتك دابا؟ الصراحة ما نكذبش عليك، والله العظيم ما قنعتينيش. Okay ça va، باش ما بغيتيش تقنع، حيت كيكون فهمتي عنده شي طبع يقدر يبقى عليه. يعني mais ماشي مشكل. ولكن دابا انت شرحتي لي الطبع ديالي انا، الطبع ديالك مازال ما عرفتوش. الطبع ديالي انا شنو نقول لك؟ ضحوكيه ماشي بزاف، يعني نضحك معاك فاش نشوف داك الضحك ولا كيولي بسال كيسالي. C'est bon. وما كيتعاودش، ما كنعاودش نضحك معاك، صافي صافي، بحال تقول شي حاجة كندير لها pause. مزيان على هاد النقطة انا دغيا. اثرت فيه دغيا. الوضع عندك كيفاش؟ راه اللي ما عندهاش مع الورد راه ماشي انثى، راه ما يمكنش ما عندكش مع الورد. انت صاحبي دغيا كتاثر، دغيا كتاثر، كتجبد الورد دغيا بالزربه. لا صاحبي، ال first date صاحبي الورد تقد جاتش بهذا الشيء الا جيتي تشوف. Oui جات بالرومانسيه. على الهضرة هاك وردتك. دابا اللي عطاك ورده ماشي رومانسي. لا ماشي هكاك. علامة صاحبي، هاد المغاربة هادو قسما بالرب رومانسية، الرومانسية صدقت قمعات. شتي الرومانسية كي دايرة مع المغاربة؟ ما كتحرك فيا والو، فهمتي؟ يعني ماشي اخلاقك، الله على اخلاقك. شكرا شكرا. الله لا ما يمكنش. دابا انا عطيتك ورده، لا انا ما عنديش مع الورد. وانت كيفاش؟ لا صاحبي، علاش كيبقى يعوج في الهضرة صاحبي؟ انا ما كيعجبنيش هاد ال plan هذا. بقى صاحبي في الشخصية ديالك صاحبي، بقى راجل صاحبي. كتحكم على البنت من داكشي اللي كتبغي، من الرومانسية ديالها. ناري عندك الزهر، قالوا لي بقاي مأدبة. لا لا شوفي، ما فيكش انوثه، كاع اللي ما عندهاش مع صافي هاك وردتك، بغيتيها دابا؟ شنو هي الورده ديالي؟ غنشوف هنا هي. ما بقاتش فيها الريحة، خذيها. يا هادشي دابا هو قمعاتو في الاول، قمعاتو بغى زعما يرد القمعه ديالو، الساعة بان مقموع باش تكون واضح عليها. ما تسرعش اصاحبي، ما تسرعش مع البنت. First date تبدا تمد في الورد وتبدا تعنب. لا لا زوينة بغيتي، بالعكس ولات ريحتها زوينة احسن، حيت قاسوا يديك. اي ولكن انت قلتي ما عندكش مع الورد. لا واخا هكاك، اي حاجة كنقاسها واخا تكون ما كتعجبنيش كتولي زوينة. يلا تقدري تقيسيني نولي زوين؟ لا عندي فوبيا، I am sorry. ودابا زكي معايا دابا عندي فوبيا من الناس، انا كنهضر على الحيوانات، الطبيعة، شي حاجة اللي زوينة، فهمتي؟ والله حتى تستريس هاد الدراري قسما بالله، قمعاتو في هذيك القمعه تستريسا. شوف باش تعرفوا تستريسا، شوف هذيك الورده كيبقى يشم فيها وكيبقى، فهمتي؟ ماشي الناس اللي خايبين، الحيوانات على الحاجة اللي زوينة. والانسان شوية صراحة، ماشي كاع الانسان. ايوا دابا انت قلتي لي لا ماشي قلت لك الناس الخايبين، فهمتي؟ اما انت والناس زوينين لا. Okay باتمان. والله جات الطريزه قسما بالرب، الدراري درتو ديك القمعه خايبة كاع. ال mariage Oh là là، le mariage. نعم جوج دقائق. ال first date تبدا تهضر على ال mariage وتبدا تهضر على كيحير شوية صراحة. كيحيرك انت بعدا؟ صراحة. وانت واخد فيه قرارات زعما؟ بصح والله العظيم. لا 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 انا واخده قرار، ولكن فهمتي كتبقى سنة الحياة. و partager معايا القرار. قرار هو ما زرباناش، حيت اول حاجة باقا صغيرة وباقي قدامي بزاف د الحوايج خصني نديرهم، يعني entre parenthèses عاوتاني الحلم ديالي ماشي راجل، الحلم ديالي نوصل لداكشي اللي باغا عاد يكون راجل. ايه عرفتي انا نفس الشيء داكشي اللي عندها هاد العقلية هادي، اللي عندها هاد العقلية هادي كتبقى بايره في الاخر. باش تكونوا واضحين، فهمتيني؟ بغيت توصل لداك الشيء عاد باقا صغيرة وتا توصل لداك الشيء، عاد في الاخر كتبقى تساين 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 تساين، كتوصل كيبدا تضرب في 26 27، ناقص كيبدا يضرب العد التنازلي، صافي حتى كتلقى راسها دخلت في 30، تلقى راسها دخلت في 30. ديك الساعة محمد اللي في الدرب ما كيوليش باغي يتزوجها. اش كنقول لك انايا ما كنتصاحبش، قلتها لك، قلت لك انا ماشي اي واحد كنختار. داكشي علاش كنقول انا عندي واحد الاولويات نوصل لهم، وفي الطريق ديال ديك الاولويات الا كانت شي وحده غتعاونني فيهم زعما وغتصبر معايا. معنويا، فهمتي شنو كنقصد؟ ماشي ماديا، غتكون معايا في داكشي اللي كندير، غتبقى جنبي، غتدعمني. Alors باش كتوصل للوقيته راه كتعترف لها انت بالحب ديالك وشحال من حاجة. وبالنسبة للزواج، شكون اللي يكون على حسابه العرس؟ بطبيعة الحال. السؤال ديال المغربيات، هذا السؤال هذا غير ساينو، هذا السؤال هذا ديال العرس و ما خصك تتزوج، خصك تبقى تفكر في العرس وتفكر في انك راه انت اللي غادي تصرف على العرس، وتبقى تفكر وتبقى تفكر في الدار وتفكر في الكرا وتفكر في، تبقى تفكر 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 تلقى راسك شبتي. مغربيات، مغربية مصيبه. بحال انا. ماشي كلشي، احترامي للمغربيات، الام ديالي راه مغربية والاخت ديالي مغربية والعائلة ديالي راه عامرة بالمغربيات وانا مغربي، ولكن راه العقلية خصها تتبدل باش تكونوا واضحين هاد الدراري. طبيعة الحال شكون؟ انا. Okay فاهم. هذه حاجة عادية. هذا غير سؤال، هو ما كيعنيني الصراحه، غير بغيت نسولو. وعلاش تسوليه من اللي ما كيعنيكش؟ علاش تسوليه على العرس؟ نتوما باقيين يلاه كتهضروا في ال mariage، باقي ما كاين لا زواج لا حتى لعبه، وكتفكري انت في العرس، شكون اللي غيدير العرس؟ القوريه لا، القوريه ما كتعرف عليها ولا كتبقاو تفكروا في الزواج، ما كتسولك على لا العرس، ما كتسولك لا شحال كتدخل في الشهر، ما محتاجالكش اصلا. هي باغياك انت، باغية الشخصية ديالك، باغية القلب ديالك، باغية التعامل ديالك، هذاك الشيء اللي شافت فيك. ما كتفكرش في هذاك الشيء الاخر، العرس، فلوسك، فاش خدام، فهمتيني؟ الشيء الفرق فين كاين، فرق كبير الدراري. انا كنهضر لكم الدراري على التجربة، ماشي كنهضر وصافي، على التجربة ديالي اللي عشتها انايا. دوزت عندي تجارب مع المغربيات وعندي تجارب مع القوريات، انا حاليا مزوج قوريه، فهمتيني الدراري؟ كاين فرق كبير، فرق شاسع ديال بصح. القوريه ما غاداش تسولك قلت لك شحال كتدخل في الشهر، ما غاداش تسولك واش عندك الدار ولا كاري ولا ساكن مع والديك، وما غاداش تسولك وما غاداش تسولك وما غاداش تسولك، غتسول عليك انت، فهمتيني؟ الا بغاتك كتبغيك انت، غتبغي القلب ديالك، غتبغي التعامل ديالك، غتبغي الرجولة ديالك، فهمتيني؟ ما تبغيش العاقه ديالك. المغربيات كتفكر اول حاجة كتفكر فيها اش العاقه، فاش خدام، زوين ولا خايب، فهمتيني؟ ال plan كي داير. هذا هو الفرق اللي كاين، فرق شاسع ديال بصح. نبدلوا العقلية. لا حتى انا ما كيعنينيش، انا زعما كاع ما كان عزيز عليا مثلا ندير العرس، انا مثلا داكشي اللي غنخسرو في العرس شو به حبست شي مثلا داكشي اللي غنخسر انا في العرس. نقدر مثلا ندير انا ويا رحله للمالديف، شهر العسل، شي حاجة. فهمتي؟ هذه مزيانه الحوايج اللي كنقول مثلا الا فكرة مزيانه هذه، فلوس العرس بنادم يمشي يتفطح بها، فهمتيني؟ دير العرس انت تخسر فيه واحد 3 المليون ولا 4 على الاقل، غادي تجيب بنادم غيخشي في وجهه، يضرب الحلوة ويضرب الدجاج والتغميره، وفي الاخر غيبدا يهضر فيك ويبدا يهضر لك على العرس كي داز ما دازش مزيان، حق الدغميره جات مالحة، وانت خاسر 4 المليون ولا 5. انا كان مع هاد الفكرة هاد الدراري باش تكونوا واضحين. العرس فهمتي غير تقاليد خاوية. غتقول لي حقا واحد اللحظة غادا تبقى في غير نهار واحد كندوزو في حياتي وغادي يبقى في التاريخ ديالي وفي الذاكرة ديالي، هذيك هضره خاوية. سير تفطح شي رحله كما قال المالديف ولا شي جزيرة في ما نعرف، فهمتي؟ خلي هذيك الذكرى عندك انت والزوجة ديالك، انت والمراة ديالك. تزوج نديرو. من حقك، عندي نفس الفكرة، وكاين دابا sorry حيت مشغولة شوية. مشغولة؟ مهم. ياك ما بغيتي نوكلك؟ كنعرف. ايوا شتي، انت ماشي رومانسيه، سمحي لي. لا صاحبي، انا كنقول لك ديما صاحبي، تقمعتي في الاول وها انت تلقى مع الثانيه. عرفتي هادشي منين كيجي؟ علاش تقمع دابا جوج قمعات؟ بغي يبين لها بانه رومانسي، ولكن تقمع جوج قمعات. عرفتي علاش؟ حيت صاحبي ال first date صاحبي، ال first date انت تبقى تعنب وتبقى توكلها وتعطيها في الورد، هذاك الشيء كيجي مع الوقت اصاحبي. مع الوقت كنتي غادي توكلها، تاكل من عندك، غتعطيها ورده غتشدها مع الوقت. ماشي كلشي فيه كتصدق مقموع، كتصدق الافكار كيتخربقوا لك، كتصدق مستريسي. سير على الله. سمحي لي، انت ناشفه. كتعرفي هذيك الاراضي القحيله اللي كدوز من حداهم كتلقى الارض مشقه، هي انت عندك قلب مشقق. ماشي يلاه هكاك. شتي ستريسا، والله الا ستريسا الدراري المرة الثانية الخطا ديالو. ماشي كلشي كيجي من ال date الاول. لا. اللي يلا لصقتها له. دابا يقول لي شنو الحل؟ اللي بغى يتزوج شنو يدير؟ كيفاش شنو يدير؟ هو شنو يدير؟ خصو يكون باني مستقبله هو الاول. الا جينا نشوف عاد ديك الساعة تيقلب على زواج ويقلب على بنت الناس اللي بغا هو، ما بغاش شي حاجة فيه ما عندهاش مصلحه. قلت له يقلب على بنت الناس اللي باغيها هو. فين هي؟ فين هي في المغرب؟ فين هي؟ فين تلقاها؟ ايه كاين، ولكن راه واحد النسبة قليله غابره، غابره، واحد النسبة غابره في المغرب. باش تلقاها خصك تبقى تشارشي ما نعرف فين باش تلقى ديك اللي غادا تبغيك وما نعرف شنو. فهمتي؟ سير الله. يعني تكون شبعانه déjà، و à part ما تكونش شبعانه، يعني تكون ساكنة في القليل ولكن شبعانه. دابا انا فهمتي؟ باغيك انت، شنو ندير؟ صعيبة شوية صراحه. صعيب شويه. اها. اذا هنا غنرجعوا للفكرة اللي قلتي لي في الاول، ما عمرك تحكم على الانسان. عمرني نحكم على انت الانسان من حكمتي عليه. الشكل ديالو، ماشي حكمتي من عليها من صوتي دابا. لا، من الهضرة ديالو. واه. يعني شي حوايج ما تفاهمناش فيهم، وانا ملي ما كنتفاهمش ماشي كنناقش الموضوع. ولكن انت شنو عرفك بلي انا هذوك هما الصفات اللي فيه؟ ايوا من طبيعة الحال انت كتقولهم، ما يمكنش لا. انا نفهمك غلط. لا، من بعد ما تكون قايلهم غير هكاك وصافي، حيت راشقه ليا، حيت ما راشقاش ليا مثلا. علاش انت كتهضر وصافي؟ داوي خاوي. لا، ماشي على حسب الحالة ديالك، على حسب انت شنو غتقول. ولكن واش كتامني بشي حاجة ان الانسان كيتبدل على واحد وديت واحد لواحد؟ اها الصراحه. ايوا حيت الصراحة انا نقدر نتبدل عليه. حيت الانسان من طبعه كتبدلو الحياه، كتبدلو الدنيا، ما بالك على ود انسان اكيد يقدر يتبدل لو كان كيبغيه بصح، زعما ماشي تفليه. انا نقدر نتبدل على وديتك baby. ويلي ويلي على baby، نتبدل على ولدك، على ودك baby، نتبدل على ودك baby. اش هاد الهضرة اصاحبي؟ اش هاد التعناب هذا اصاحبي؟ اش هاد التعناب؟ شنو اصاحبي؟ هيدا هاد الكلمة. والله. لا، ما قلت والو. قالت له تتحيدوا هاد الكلمة هادي. بصح شنو نتبدل على ودك baby؟ اش هاد التعناب اصاحبي؟ ثلاثة القمعات اللي تقمع دابا، دابا هي غالبه 3-0. انت شنو 3-0 تضربك بنت 3-0؟ صاحبي. نسمعك داكشي اللي كتقول. لا، ما قلت والو. والله تنقدر نتبدل على ودك، لا جربيني. هو من ناحية التجريب فكرة. جربيني، يلاه جربيني، نقدر نتبدل على ودك، ها جربيني. تجربك انت شنو؟ scooter، moteur، تجربك شنو انت؟ شنو بوله؟ تجربك واش خدام ولا ما خدامش؟ مصيبة اصاحبي. ياك. لا، حاجة ماشي انت محطوطة باش نجربك. جربيه جربيه، راه موطور هو، جربيه واش خدام ولا لا. والله الا خصك تجربيه تشوفيه واش. نقولك يعني اقدر تبدل، وإلا ما تبدلتيش انت ما جربتكم ما صدقتيش ولا كيفاش؟ ايوا انا كنت كنتسنى منك جواب اخر، حيت ما كاينش شي راجل كيقول لبنت جربيني. انا باش هو راه انا راجل. عاد عقتي، عاد انت تقول لا. دابا هو بقى يفكر الدراري عند عاق بان الراجل ما خصوش يقول جربيني، فهمتيني؟ بقى يفكر فيها، فكر فيها واحد 5 دقائق اللي سكت فيها، بقى يفكر ولقى انه تقبل الورقه. بغى يصلح دابا، بغى يصلح الخطا ديالو. سمع شنو يقول. oui، ولكن ما كاينش راجل اللي يطيح المعنويات ديالو ويقول لشي بنت جربيني انا. لا، هادي يكون ما غلط. سميتهاش طيحت المعنويات. نعم. هادي ما سميتهاش لا، طيحت. سميتها تطيح المعنويات. لا، هادي حيت سميتها الراجل كيكون تايق في راسو. لا، هادي سميتها وكون كنتي تايق في راسو ما غاديش تقول هذيك الكلمه. هادي سميتها ما عندوش شخصيه. واش بان لك انا عندي شخصية ولا لا؟ ولا هاد الكلمه، لا صراحه. والله شوف. فيها شتي فيه ولا ما عندوش شخصيه. خطا فادح، طيط، والله الا طيط، خطا فادح. كنقول لك راه ليوناردو دي كابريو ما وصلتش ليا، كنت كيصيفط لي ميساجات. كنصحت عليك اليوم ياك؟ ليوناردو دي كابريو الدراري، شتيه هز فرشيطه وكيضرب في الطاجين ديال البيض تما ولا الباستيشو تما ولا ما عرف شنو هو. ليوناردو دي كابريو، فهمتي؟ قال لها جربيني ويتبدل على ودك baby. ليوناردو دي كابريو. والله تحشو معك شويه. وانا والله من طبعي دايرة تريصة. بحال هكا، فهمتي؟ حال واحوال، مرة ظريفة وما نهش العين ومرة انا خصك تقبل. حاجة ما سولتكش. ولكن باش تعرفي راه تقدري تدخلي لقلبي وتخرجي وحده اخرى عاوتاني. والله لا، ما تريصة. نخرجش، لا دخل. وتقدري ما تخرجيش كاع. ورا داكشي اللي قلت لي. مازال ما سمحتش لك تخرجي منه. ها؟ مازال ما سمحتش كاع، ما سمح لك. لا، هي ماشي بخاطر، كجينا نشوفو حتى حاجة ما بزز. ياك؟ اه. كلشي بالخاطر. كيفاش؟ كلشي بالخاطر. اه، كلشي بالخاطر من طبيعة الحال. عرفتي الخاطر انا كي داير ديالي وتجربي الخاطر ديالي. تجربي، مازال كيقول تجربي. والله باقي كيقول جربي، مازال تجرب اصاحبي، تجربك موطور انت، تجربك. ما تسخيش كاع ترجع زعما تبقاي تهضري معاه. اش طريصة. راسو داز من هنايا؟ اش كتشكر في راسك؟ واش شكرت لك راسي؟ انا عجبني نسخر في راسي ولا نشكر في راسي والله كل عاد تطريصة هضر، زعما. اجي وكليني باش ديري لي خاطر. تعناب اصاحبي، وسط stress كنت تعناب اصاحبي. انا صاحبي راه نبقى نغوت اصاحبي. لا لا، والو، كتعرف تاكل. نعم. كتعرف تاكل، علاش نوكلك؟ اذا انت عارفه انا كطلع عليا كيفاش كناكل. لا، ما والله ما كنطلع لك. لا طلع. وال stress هو اللي كيخليه ياكل، فهمتي؟ بقى يضرب هاد الدراري fourchette مور fourchette، stress هاد الدري، فهمتي؟ باقي كيتعنب، اجي وكليني اجي. زعما هاني. طليت عليك، شفت غير يديك كتاكل. ياك؟ لا، بنتي لي خدام. الرومانسية في الماكله. كيفاش؟ الرومانسية في الماكله. رومانسية في الماكله، عمري شفتها شي كتقول. اويلي. دابا هما يا الدراري باش تعرف هاد الشغل هذا حامض والمغاربة فهمتي حامضن، قسما بالرب لا ما حامض. الموضوع ديال ال mariage ومشاو كيهضروا في الماكلة وكيهضروا في وكليني، ديك كيبغيو يديروا داكشي ديال الرومانسيه، الساعة رومانسية حامضه. يا ربي، عندك كلشي داخله فيها الرومانسيه. والو، انت ناشفة من الرومانسيه. نقول لك مريضه تقولي شحال فيك ديال شحال فيك من كيلو بعدا باش نعرف؟ لا صافي، نسيت الموضوع. لا. هذا خصني نعرف ضروري. هذا موضوع محرج. محرج. فهمتي؟ انا راه كندق عليك اما دابا. السيدة عبرنا جيبوا لنا ميزان. لا، impossible. ودابا كنهضر بيني وبينك، شحال فيك من كيلو؟ لا، نقولها بشويه. اه. واخا، 55. شحال؟ 55. شحال؟ 55. 55. ودابا علاش شو علاش الغلط؟ حفظت السير ديالك لا؟ ها؟ حفظت السير ديالك. ما سمعتكش. السير ديالك حفظته ياك؟ وهي وشوتي. 55 فيها ما كبريتي ما كتاكليش النعمه. لا، ماشي هكا، انا محافظة على الرشاقه ديالي. الرشاقه. وانا كنتخيلك اللهم بارك. محافظة الرشاقه. وزيد في ذلك. عرفتي ما انا عرفت. بعدا قداش؟ كنت باغا نسولك على واحد الحاجه، تلفتيني. نعم. اين شهر انت؟ 1/1. 1/1. علاش؟ اين؟ 1/1، حراق حراق، فهمتي؟ داروا لك حراق وصغبتي الورق بلا passeport بلا والو، عطاوك 1/1، فهمتي؟ ما عرفوش التاريخ ديالو، ما متورخش، داروا له 1/1، دوز حي، حيت قال لك قاعد هما دوك 1/1 تعرفوها دايز، فهمتي؟ ما متورخش بحال المدنيين. انا برج. برج الجديد. قلت لك ما بلانش، انا برج الميزان كنضرب ونقيس. انا قلت لك انا مرة هكا مرة واش هكا باش الميزان معذره فيه 55 كيلو. الكيلوات مشاو ليا في النص الثاني، فهمتي؟ بقى لي نص. وتيقي واحد اللعيبة. مهم. قولي شحال فيا من كيلو انايا ما نصورش. لا، بغيت نسولك شحال في الطول. شحال فيا في الطول؟ مواضيع الدراري بداو كيهضروا على الابراج وكيهضروا، فهمتيني؟ هذاك الشيء حامض، فهمتي؟ هذا اسئلة صاحبي، مصيبة كحلة نيشان. شنو البرج ديالك؟ تخربيق. طويل عليك انا، طويل وكاع هادو اللي واقفين قدامك. قول مثلا. وقولي مثلا. مثلا. ما عارفش هو شحال. ماشي ندير كلشي شحال فيه في نترك الطول. صراحة ما عنديش مع الدراري الطوال. طوال بزاف. اها، ولكن من ترى ما طوالش بزاف، كنهضر على متر وتسعين بحال هكاك، متر وخمسة وثمانين. دابا انا بزاف. فيا متر 85. لا، انا ما قلتش هكا، انا ما شفتكش. انت كتبغي الدري اللي يكون فيه متر 85؟ لا. شحال يكون فيه مثلا؟ متر وثمانين، متر وتسعة وسبعين بحال هكاك. فيا متر و78. 78؟ لا، فلتي ما دايش. حلفي. فلتي بوحدة ما دايش. وكنت تشوفي انت واش دايزه فيه 55 كيلو. لا، هي راه ما بقاتش في الكيلو. فيزيت. اسمعني، هي ما بقاتش في الكيلو، انت راه ما دينيش توزني. شنو؟ هي راه ما بقاتش في الكيلو، ما بقاتش في الطول. OK، دابا نقول لك ماشي شحال كتلبسي في رجليك. راه التفكير ماشي OK، انت اش دخلك باش انا شكل يلا شنو دابا. غيزيدك شنو غينقصك؟ وباش واش نعرف. دابا البنت الا كانت يلا هاد الاسئلة الدراري، شنو شحال كتلبسي في رجلك؟ عرفتي شنو؟ تلاقى مع البنت النهار الاول، ال first date، تبقى تسولها شحال كتلبسي في رجلك، شحال كتلبسي في السروال، فهمتيني؟ مصيبة كحلاني. الشعر ديالك شحال طويل ولا قصير؟ الا كانت فورمتها زوينة ولا زعما الا كانت غليظة ماشي فورمتها زوينه، ولا كان رجليها صغار راه غتكون cute وغتكون زوينه. راه بالعكس. زعما راه انا ما كناكلش الماكلة اللي كياكلوها الناس باش ما نغلاش. دابا انت باش محمقاني متناقضة. دابا انت كنتي كتقولي ماشي من ضروري نحكموا على الانسان، وانا قلت لك الطول ديالي قلتي لي ما دايش، يعني غتحمقيني يعني. لا، انا لا، اسمع، انا قلتها لك غير بالضحك حيت انت قلتي لي الوزن، فهمتي؟ انت ما بغيتيش دوزني بالوزن. سمحي لي. اكيد خصني ما ندوزكش. متناقضة. لا لا. كنتي غتربحي معايا الورده الثانية والله الا، ولكن راه الله غالب. لا، ما بغيتهاش، بغيتيها هادي. خاب ظني فيك. لا، واش كنتي يا إفت. عليها؟ شدتني النخصه، شدتني النخصه، صافي غنبكي. اش كندمتي عليها واقيلا؟ لا. هكا. صافي صافي. غادي يبكي. هنايا هادي. ماشي شنو قال الدراري، غادي يبكي. راه هو اللي بقى، راه بقى غتبقى تبكي نيشان. راه هذه هي اللي بقات غتبكي، راه صافي غتجي معاك نيشان. ويتك على الضفيرات، ويتك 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 على الضفيرات، لا باينة فيك. ويتك ويتك ويتك، واش هاد ويتك اصاحبي؟ انا الرجولة ديال ما تقادات اصاحبي. الا الدري ولا الراجل يبقى يقول للبنت ويتك ويتك ويتك، راه صافي سالات. زعما. لا، راه قلت لك كتحكم أنوثة. على الشكل، كاين فرق بيني وبينك هاك. الى الخويتمات. يا راه واش دورتك؟ لا، ما بغيتهاش، مشات من الريحه. راه ولات فيها ريحه احسن. حلفي. ها، ريحه احسن من الورد. ناري، وشنو فيها ريحه الزعبول؟ راه كاين ريحه الورد غتبقى فيها، زعما راه ما غتبدل فيها والو. لا، فيها ريحتي. فيها ريحتك. ريحتي احسن من الورد من طبيعة الحال. هي. والله الا حامضنا الدراري قسما بالله، فهمتيني؟ شو حامض، حيت المغاربة ديالنا حامضن. انت فرحان عيني. المهم شنو، واش دابا قابله نخرجوا شي date اخر؟ نجاوب، جاوبتي؟ شنو قلتي؟ شنو قلتي؟ شنو قلتي؟ وعليكم السلام. السلام. ça va؟ بخير الحمد لله. بخير. الحمد لله. نادم على كل شيء قلت. شنو قلتي انت؟ قلت yes. قلت شنو؟ احسن حاجه، انا قلت لك الشيء غتنتقم مني، راه انا عارف علاش. لا والله حتى قالت لي يا مسكينه. قلت شنو قالت لك؟ قولي no. انا قالت لي قولي yes. مزيان. حلقة حامضه الدراري، والله الا حلقة حامضه، فهمتيني؟ خونا بغى يتعنب وبغى يبان فيها رومانسي، الساعة تقمع ديال بصح، تقمع ثلاثة المرات ولا اربعه. فهمتي؟ حنا نعطيو 3-0، ضرباتو ب 3-0، فهمتي ال plan كي داير؟ هادي بنادم، هاد الدراري ولا الراجل خصو يكون حرش اصاحبي، خصو يكون حرش اكثر هي في اللقاء الاول ديالك مع البنت. ما تبقاش تعنب عليها بزاف، حيت لا تعنبتي عليها تقول حق هذا كيمثل عليا، واخا تكون انت بصح المشاعر ديالك زوينة وكذا، تبقى تقول لك هذا كيتعنب عليا، حيت ديما كياخذوا هما واحد الفكره، فهمتي، فكرة غالطه عليها. بنادم يكون بالطبيعة ديالو، يبقى بالطبيعة ديالو، وغدوز الامور بخير وعلى خير. اما تبقى تعنب وتبقى تبدل في الصوت ديالك وكذا، ما بلانش. المهم الدراري، كان هذا هو ال reaction ديالنا على ال first date. المهم الدراري، حلقة حامضه بالنسبة لي انا، ضرباتو ب 3-0. خصو يصلح واحد الاخطاء اللي بزاف د الاخطاء، ماشي غير خطا ولا جوج، بزاف ديال الاخطاء خصو يصلحهم، وما خصوش يبقى يفكر بزاف عاد يهضر. المهم الدراري، كان هذا هو الفيديو ديالنا، نتشوفوا فيديو اخر، reaction جديده. ما تنساوش الدراري like وال subscribe ديالكم مهمة بزاف. تهلاو.